قال عبد الوهاب الآنسي الأمين العام لحزب التجمع اليمني للإصلاح بأن العلاقات بين اليمن والصين لها تاريخ عريق، مشيدا بموقف الصين من القضايا اليمنية. جاء ذلك في مقابلة أجرتها معه وكالة أنباء شيخو على هامش مشاركته في مؤتمر الحوار بين الأحزاب السياسية في الصين والدول العربية في مدينة هانغشو شرق الصين. وأشاد الآنسي بالجهود الحثيثة التي تبذلها الصين في التعاون مع الدول الأخرى بعد اقتراح مبادرة الحزام والطريق عام 2013. وأكد عبد الوهاب الذي يشغل أيضا مستشار رئيس الجمهورية أن العلاقات اليمنية الصينية تكتسب بعدا تاريخيا، والشراكة بين الجانبين تضرب بجذورها في أعماق التاريخ، مشيرا في هذا الصدد إلى دور ميناء عدن في استقبال أضخم أسطول تجاري قادم من الصين، وموقعه المهم على طريق البحرين بين المحيط الهندي والبحر الأحمر. وثمن السياسي اليمني البارز بدعم الصين للتنمية في اليمن منذ إقامة العلاقات الدبلوماسية في العصر الحديث، كما أشاد بموقف الصين من حل المشكلة اليمنية عبر الحوار وفقا للمرجعية الوطنية وقرارات الأمم المتحدة ذات الصلة، وفي مقدمتها القرار 2216.